ناشفة، ايه هيك عم تجي. ما بدنا أكثر. عم تلفظ يا اسمعني. زيت اللون، زيت العلو. ايه فلشتيها عادي، شيليها عادي. طلعي دغري، طلعي دغري، سكرتي. خليكي هيك، طلعي دغري. نزلتي على السول. سكرتي الآ، خليكي هيك وافتحي الآ. كثير حلو، بس بدي منك شغله، بدي الآ فرجيني من دون ما تغني، افتح لي آ مع ابتسامة هالقد. سكرت، بس سكرت هبطت على الزعيم. اشتعل زعيمك. عم بتخش شوي لانك عم تلقيها، عشان فيها اصلا. ماشي، ما عليه ما عليه. دايما اول exercice اصعب شيء تنكمش ال position. بس ما تعمل راسك. هيدا صوتك، شفت وانو؟ هيدا هو. بس توصل للآ بتعمل لها هيك لراسك. هلا هلا. وهيدا منه صوتك بعد، يلي تحت صوتك، لأنه من ورا الخشة عم تمنعك يكون في صفاوي. برافو. قد ما تفتح الآ ما بترجع لورا. صوبي أنا. شو هالرن الحلو؟ صوته كتير حلو، بدي انتبه أكتر شوي. يلا. ما بدي راسك هيك، اترك لي راسك. سكرت الآ. مي آ. ايه هيك بيكبروا الفوقنة. ما عجبتني، قاسية. okay ايه. كمان مرة. reste naturel، مثل ما مشينا، مشينا من تحت هيك، بالنص هيك، وفوق هيك. ليه بدك تغير؟ ما بفهم، بصيروا بيخطر على بالكم انه لا بركي بجرب غير شيء، ما في بجرب غير شيء. ايه لازم تفهموا انه مثل ما جبت النوتات شقلتهم تحت وجبتهم لقدام، نفس الشيء كمان فوق. نفس الشيء بالنص لقدام وفوق لقدام، مش بعدين بدي ارجع افتح تمي غير مطرح. برافو. بس ليك بدي منك مش بعدين تفكر بهول، قبل ما تبلش الغناء بتحضرهم، مش بعدين. لا سكرتها، بتعرف ليه؟ لأنه المي أخذت أكثر فتحة، خليها دايما لهون، قد ما تعرض ما تخليها ترجع لورا. okay. حلو كثير، بس بعده صغير كثير حلو. اعطاني fa dièse من اول exercice. يلا هلا تحمس لها، بس لما بتضحك للمي روح هيك، ما تروح هيك، عرفت؟ صير قريب للزعيم. okay. خليك اضحك قد ما بدك، بس خليها على هالحدود. برافو، هلا تظبطها. عافيك. هو من وين لوين بيغني مرتاح يعني، لازم تعرفي. ايه للري عظيمة جدا. من الكذا، من لا للري. انا من وين غني مرتاح؟ انت بتغني من الدو هون كثير منيح، من الدو وعندك للسول. هلا.